السلام عليكم الإخوان، تحية خالصة. سأتحدث أو أحاول التحدث باللغة العربية الفصحى حتى يفهمني أهلنا في مصر، لأن الرسالة موجهة إليهم. الإخوان ديالنا المصريون، بالنسبة للتصريحات الأخيرة لحسام حسن وإبراهيم حسن، واللي أثارت ضجة كبيرة في المغرب وكذلك في مصر، فكونوا على يقين بأنها لم تؤخذ بعين الاعتبار بالشكل الكامل. علاش؟ لأننا نعرف جيدا بأن هاد الجوج اللي هما إبراهيم حسن وحسام حسن ما كانوش لعيبة فنانين كرة، كانوا مجرد بلطجية في الملاعب، كانوا بلطجية، كانوا يدخلون المقابلة يضيعون الوقت، يقعون، يشاغبون، وكانوا بلطجية فقط. وإحنا كنعرفوا بأن الكرة المصرية مرت فيها أسماء كبيرة جدا، وكانوا فنانين، الأسماء كثيرة. فهاد المشاغبين واللي لسانهم طويل، فحتى وهما دابا في التدريب أو على رأس الطاقم الفني، فما زالوا بلطجية بلسانهم. بعد ما مشات الصحة بقى عندهم اللسان رأس مالهم. فأنا كنقول اللي قال لك راه احنا بعبع إفريقيا، احنا الفراعنة، احنا لا أحد ينكر أن مصر دولة تاريخ، وكنتمناو أن الأمجاد ديالها التي مرت في التاريخ أن تعود إن شاء الله بإذن الله، لأن قوتنا احنا الدول العربية والشعوب العربية من قوة مصر. كنتمناو، احنا لا أحد ينكر ذلك، ولكن باش تتكلم بالطريقة ديال البلطجية، طريقة شوارع، عيب أن يكون على رأس الجهاز الفني وناس مش محترفين. الاحتراف شيء والبلطجة شيء. هادو بلطجية لا يعرفون كيف يتحدثون. بالنسبة لحسام حسن، قال بأن 50 سنة المغرب لم يحقق شيء، أو لم يحقق الكأس الإفريقية. إن لم نحقق الكأس الإفريقية فمشاركاتنا الحمد لله كانت مشاركات مشرفة، زائد أننا رفعنا رأس العرب ورأس إفريقيا في لكوبا دال موندو، في كؤوس العالم. في كوبا دال موندو المغرب كان دائما المشاركات ديالو مشرفة، وعدد المنتخبات اللي غادا تمشي هذه السنة لكأس العالم ترفع العدد ديالها بسبب المشاركة ديال المنتخب المغربي وما حققه. الرابع عالميا، الرابع في كأس العالم، وفاز على منتخبات كانت مرجحة أنها تفوز بكأس العالم، ناهيك على باقي المشاركات. كأول منتخب عربي وإفريقي يفوز بثلاثية نظيفة على بلجيكا في 86، أول منتخب عربي يمر إلى الدور الثاني في كأس العالم. والحمد لله الأسماء اللي مرت في الكرة المغربية كبيرة، بلا ما كنتباهى وبلا ما كنقولوا لا عندنا الفنانين، عندنا لعابة في العالم، أغلى اللعابة ديال إفريقيا مغاربة، بلا بلا بلا، لأنه جميع الدول العربية كانوا عندها لعابة في المستوى. الجزائر، متجر، جميع المنتخبات العربية كانوا عندها لعابة، لاعبين في المستوى، واللي رفعوا من قيمة اللاعب العربي والإفريقي. فكنتمنى من الإخوان ديالنا المصريين يتأكدوا بأن هاد جوج بلطجية لا يصلحون أبدا ليكونوا على رأس الجهاز الفني المصري. عوض ما يتكلم على الإخفاق ديالو، بدا كيتكلم على إنجازات قاموا بها ناس اخرين ومدربين آخرين، وبدا كيحط الشماعة الأخطاء ديالو، الفشل ديالو، على أنه راه كاين الناموس في لوطيل. هذاك لوطيل 5 نجوم، كيف ما جبد المذيع ديالكم عمرو أديب. ثاني حاجة وأهم حاجة هو أن الناموس فصل الشتاء، وحنا المغرب فيه فصل الشتاء دابا حاليا، ما كاينش شي حاجة سميتها الناموس. شهر 12 شهر 1 حنا في الصيف وما كاينش الناموس، قليل جدا، فما بالكم بهاد الشهور ديال
12 واحد. والناموس انا غادي نقول لكم حاجه واحده، هو انه كاين ولكن فقط في عقل حسام حسن ليعلق شماعه فشله عليه. تحيه كبيره لكم، تحيه للاخوان ديالنا المصريين، السلام عليكم ورحمه الله.